chéris et j'espère que vous allez toutes bien. Bienvenue sur ma chaîne Koul Boutba. Et si c'est la première fois que tu tombes sur mon vidéo, je t'invite à t'abonner et à me faire un petit coucou en commentaire. Oh my god. Aujourd'hui, je vous propose un gourmand gâteau chocolat cacahuète qui fond dans la bouche avec un croustillant de cacahuètes يدوب في الفم مع قرمشة الكاكاو رائع جدا والحلقومة من داخل هذيك الحلقومة دوك نحكي لكم عليها. Alors, on a besoin de واش نقول لكم عندكم 250 غرام المارغرين لابيل. انا كي نسحق الطراوه نستعمل لابيل، كي نسحق القرمشه نستعمل فلوريال. الوغ زوج بيض، ملعقه صغيره لا ليفور، ملعقه تاع ديسير، كاس يعني فنجان قهوه هذاك اللي تشربوا فيه القهوه، خلطوه سكر كلاص وكاكاو كاكاو بني، وثلاثة الى 4 كؤوس فرينه. الوغ 250 غرام دو مارغرين، 2 œufs, 1 cuillère à café de levure chimique, 1 verre de mélange de cacao et sucre glace, 3 jusqu'à 4 verres de farine tamisée. مصفية. Alors, on va passer à l'exécution. Pour l'exécution, moi, je commence par les œufs et le sucre glace et le cacao. Je mélange bien, je mélange et j'utilise les mains. Pourquoi? Moi, j'utilise toujours les mains parce que les mains, quand tu travailles avec les mains, c'est une sorte de thérapie. كي تخدم بيديك تعجن بيديك، أنا نشوفها بلي راهي نوع من أنواع العلاج مليحة لينا. يلا نكملو، وبعد كي نكملو on rajoute le beurre bien sûr et on mélange jusqu'à ce qu'on ait l'obtention d'un mélange homogène حتى نتحصلوا على خليط متجانس، نحسوا كلش داب في يدنا. كي نشوف كلش داب في يدنا نحبسوا، نروحوا على la fin on incorpore la farine. نبداو نديرو في الفارينه اي هذيك لا ليفور، هذيك الملعقه تاع ديسير، دوك تشوفوا الملعقه تاع لا ليفور. alors la farine هاي الملعقه كبيره شويه، هذيك تاع ديسير ماشي تاع قهوه. et je mélange. Je mélange encore la farine tamisée هاي مصفيه هنايا. encore un petit peu. زيدوا شويه برك هنايا. et dès que vous voyez cette texture vous arrêtez la farine. غير تلحقوا لهذيك لا تكستور، يعني هذاك الملمس تاعها يكون طري، ما تيبسويش لابد، غير تتلم vous arrêtez immédiatement la farine. تحبسوها الفارينه، غلطتي لا زدتوها يجيكم يبدا يبس، وانا حبيتو طريها. نتوما تتحكموا في القوام نتاع العجينه تاعكم، لا تكستور تاعها تجي هكذا تتلاصق شويه نوعا ما. On va passer à la façonnage. انا يعاونوني هادو لي ساشي تاع الخبز، نضل نخبي فيهم نخبيهم باش نحل بيهم كي نخدم لي غاتو. moi j'ai choisi les emporte-pièces en forme de cœur. خيرت هادوك طوابع على شكل قلب. ما ترقوهمش بزاف ما فيهمش بزاف لا ليفور، ما تخشنوهمش، خلوهم في المتوسط. شوفوا هاي نوعا ما تتلاصق، نساعدها باسكو شابه الحلوه. اخترت هذا القلب نديرو على الداخل، ولكن الطريقه الامثل هي ماشي كي تنحوه، دوك نوريها لكم. يعني تقدروا تستعملوا هذه الطريقه بصح تسعفوها بزاف، لو كان تستعملوا بالطريقه
تستعملوا هذه الطريقة تنحيو في السنيوة في لي بلاطو تاعكم، ديروا لو فون تاعكم هذاك اون فورم دو كور وتنحيو. بلو فاسيل بلو براتيك. يكون الفوق بريشوفي ديجا، تكونوا شاعلتو. انا غير نبدا نطيب نشعلو هو الاول، ابخي كي يكون سخون ما تحطوهاش من تحت، تحطوها في الوسط، ما تشعلوهاش من الفوق غير من تحت. كملت كامل الكمية. هذا القلب شوية كبير على الاخر، بس لي 25 حبة، بصح القلب هذا كبير شوية مونبورطو بياس هذا، ولكن 25 حبة كمية لا بأس بها، حلوة بالطبع. يعني تتحط في تحمر الوجه سوا avec votre famille, soit avec les invités. Vraiment, c'est une recette inratable. والساشي هذا يعاوني باش ماشي اشاك فوا ندير لا فارين ونيبس لاباط تاعي. الوغ هنا انا واش درت، نتوقف لكم دقيقه على هادو الزوج اللي درتهم هنايا. هنا درت المعجون، زدتلو الماء، وهنا المعجون عقدتو 10 مينوت في النار، عقدتو مليح مليح. ابخي رحت درت الكور الاول بالمعجون اللي فيه الماء، ومن بعد عمرت هذاك لو فون بالمعجون العاقد. هذا المعجون هي الحلقومه اللي قلت لكم عليها، كي تعقدوه مليح ابخي يشد روحو كي يبرد. ومن بعد لو فات تزيدوا له الشوكولا من الفوق، يشد روحو كي يبرد يولي كي الحلقومه. هنا بوغ الشوكولا اللي راني ندير فيها، انا ندير اي شيكولا نشريها عادي، ولكن الا كنتو حابين ذوق رائع زيدوا لها نص باطا اون باسالو. او ماي جاد، فريمون سي ان اوتر غو. جربوها ورجعوا لي في كومونتير، ولا عندكم الشوكولا ديروها وتعجبكم رجعوا لي، ديت معاكم هكا توجور، رجعوا لي. الو هاي لي انا نحطها وخليتها باش تشد روحها. لا ميم شوز، هاي ليك ندير هذاك المعجون اللي فيه الماء الخفيف، هاوليك باش تشد الحبه مع اختها. ابخي ندير المعجون اللي عقدته مليح مليح، ابخي هذا كي يبرد يشد روحو. الكاوكاو نشبحوه من الفوق، et après à la fin on passe au chocolat. نتوما ديروا الكميه اللي حبيتو تكتروا حبيتو تنقصوا، هذه تعود واش راكو حابين. درت لها شوكولا وسي، درت لها مغرفه صغيره تاع الزيت باش تمد اللمعان في لاصاج تاعي، ملعقه صغيره فقط بنفس الطريقه هكذا. ونكمل بهذه الطريقه حتى نكمل كامل الحبات اللي عندي. هاي مازالت سني طيب في الفوق. هاي ليك المرحله النهائيه. الحبيبات كيفاش جاوني ما شاء الله، ميم لا فامي كي كلاهم كانوا هنايا، لا فامي تاعي المقربين عجبتهم ما شاء الله. ونفتح لكم حبه تشوفوها هنا معايا. هاي ليك الحبه كيفاه جات هنايا، ما صومي تشوف صور يدك، ما خليتهاش حتى العشيه وقسمتها، وشوفوا ما شاء الله. اذا هنايا ان شاء الله تجربوها وتاكلوها بالصحه والهنا. Et toujours, كما نقول لكم, on se retrouve dans une nouvelle vidéo dans la cuisine de كل بطباع. تهلاو في روحتكم بزاف ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو لحبابكم ولصحابكم باش تعم الفائدة. والى الملتقى ان شاء الله.